السلام عليكم. جبنا لكم واحد 9 ديال السيارات معروضة للبيع في مناطق متنوعة من المغرب. نبداو على بركة الله ببيجو 206، بيجو 206 essence، موديل 2004، الخيل 6. الضريبة السنوية ديال السيارة 350 درهم في العام، 7000 ريال في العام. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها بربعة بهم مازالين مزيانين، الوريقات كاملين خالصين، كلشي مريقل، كلشي مخالص. طوموبيل فيها l'assisté، فيها زيجان électrique، الصالون نقي، الطابلو تا هو في حالة جيدة. طوموبيل على العموم مزيانة ونقية وفي حالة جيدة. الطوموبيل jamais accidentée، ال bourrage ما كاينش، وكتواجد الطوموبيل كتواجد بمدينة أكادير. الثمن ديالها 45,000 درهم، 4.5 مليون، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راهي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر له والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا للسيارة الموالية، نمشيو دابا للتويوتا كورولا، تويوتا كورولا مازوت، موديل 2004، الخيل 8. الضريبة السنوية ديال السيارة 1500 درهم، 30,000 ريال في العام. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال مزيانة، البنوات ديالها مازال مزيانين. طوموبيل toute option كما كيقول مول السيارة، الوريقات ديالها مريقلين، كلشي خالص، كلشي مريقل. اقتصادية في ال consommation. الطوموبيل الخوت jamais accidentée وال bourrage ما كاينش. الطوموبيل الخوت كتواجد بمدينة فاس. الثمن ديالها يا الخوت، الثمن ديالها 50,000 درهم، 5 المليون، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو دابا الخوت للداسيا لوغان، الداسيا لوغان مازوت، موديل 2012، الخيل 7. الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم. الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، نقية. الطوموبيل ما شاء الله كما كتشوفوا بعينكم، البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعة بهم، ال carrosserie مليح. الطوموبيل فيها l'assisté، centralisé، زيجان électrique، l'airbag. الموتور فيها ناقص شويه كما كيقول مول السياره. الطوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكيتواجد بمدينه الرباط. الثمن ديالها 56,000 درهم، 5.120.000 ريال، الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمه. النمره ديال مول السياره راه هي على الشاشه ديال الفيديو، اللي بغى الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. نمشيو الخوت دابا الكليو، كليو 2 مازوت، موديل 2000 و 2001، الخيل 7. الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم. الطوموبيل مزيانة واقتصادية في ال consommation، البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعة بهم، الموتور فيها مزيان ناضي، فيها ديال D65، كونغو D65. الطوموبيل فيها l'assisté، centralisé، زيجان électrique، ال poste radio ديال السي دي، فيها la RAM. طوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 38,000 درهم، 3.160.000 ريال، الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راهي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا الخوت للسيارة الموالية، نمشيو دابا لمرسيدس 220 كاوكاو، كما كيقولوا ليها كاوكاو، موديل 2003، الخيل 8. الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 1500 درهم، 30,000 ريال. طوموبيل مزيانة واقتصادية في ال consommation، في حالة جيدة، والصباغة ديالها مازال مزيانة، البنوات ديالها مازال مزيانين بربعة بهم، الموتور فيها مليح. الطوموبيل عامرة كما كيقول مول السيارة، ال clim خدامة مزيان، الزيجان électrique، l'assisté، centralisé. الطوموبيل على العموم مزيانة وفي حالة جيدة والصح العمل. طوموبيل الخوت jamais accidentée وال bourrage ما كاينش. طوموبيل الخوت كتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها، الدار البيضاء وبالضبط سيدي عثمان، الثمن ديالها 52,000 درهم، 5.040.000 ريال، الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة، كما قلنا، النمرة ديال مول السيارة راهي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغى الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا دابا الخوت السيارة الموالية، فورد فيستا، موديل 2000، الديوانة 2010، مازوت، الخيل 7. الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14,000 ريال. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، اقتصادية في ال consommation. الوريقات كلشي خالص، كلشي مريقل. الصباغه ديالها مازال مزيانه، البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعه بهم. الصالون نقي، l'assistée centralisée، الزجاج électrique، الصالون نقي، الطابلو حتى هو في حاله جيده. طوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة تطوان، والثمن ديالها 39,000 درهم، 3,180,000 ريال. الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمه. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. ننتقلوا حنا للسيارة المواليه. نمشيو دابا ال Renault Clio مازوط الخيل 7. الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم. الموديل ديالها 1992، الديوانة 2001. الضريبة اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم. الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين بربعة بهم. Première main، boîte à vitesses manuelle. الطوموبيل فيها la clim، الزجاج électrique، l'assistée centralisée. طوموبيل الخوت jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 32,000 درهم، 3,040,000 ريال. الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغا الله يسخر ليه. عفوا، الحمد لله. ننتقلوا للخوت للسيارة الموالية، السيتروين Xantia، Xantia هذيك، موديل 1999، مازوت الخيل 7. الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم. الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مزيانة، قاضية الغرض، البنوات ديالها مازالين مزيانين، الوريقات كلشي خالص، كلشي مريقل. الموتور فيها مزيان، فيها ال HD 2 litres turbo. الطوموبيل فيها centralisée، الزجاج électrique القداميين، volant فيها assisté. مهم الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة. Carte grise بسميت مول السيارة. طوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 30,000 درهم، 3 المليون. الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو للخوت الأخير سيارة عندنا في هذا الفيديو، اللي هي فيات اونو مازوت موديل 2000 الخيل 6. الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم في العام. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة. على العموم الطوموبيل مزيانة، الصباغة ديالها مازال نقية، الصالون مزيان، الطابلو تا هو في حالة جيدة قاضي الغرض، البنوات ديالها مازالين مزيانين. الطوموبيل كما كتشوفوا بعينيكم على قد الحال، الطوموبيل ديال الدرويش او اللي باغي يطلق يديه في السوقان او عاد شد ال permis. الطوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة سوق الاربعاء. الثمن ديالها 18,000 درهم، 1,160,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. شكرا الخوت على المشاهدة ديالكم، و رمضان مبارك كريم. بسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.